تكسر لي objectif يسوى 7 ملايين، وانا كنت راح نصور لكم فيديو يوتيوب. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Bon، اليوم راح نهضروا على اسوء عفسه صرات لي، ولا اسوء عفسه صرات لاي vidéographe ولا فوتوغراف. صرات لي واحد l'action، دوك نوريكم واحد ال reel. انا قبل هذه l'action واقيلا بشهر ولا بارطاجيت لكم واحد ال reel comme si memes هكذا نضحك فيه على واحد l'action اللي كتبت فيها كابوس تاع les photographes ولا les vidéographes. صرات لي نفس l'action وين كنت راح نركب، كانت non كانت راكبه الكاميرا في trépied، ومن بعد جيت نديمونطيها، هو ال trépied تاعي وين بلاكيطا فيه تاع sécurité، وهذيك تاع sécurité بلوكات لي. ايا انا كي نحيت يدي جيت نعبزها، hop، تليبيرات الكاميرا، طاحت الكاميرا ب l'objectif. الحمد لله الكاميرا كانت فيها الكاجا تاعها سلكت، الحمد لله ما صرا لها والو الحمد لله. Mais شغل كي طاحت، الحاجة الاولى اللي قاست في الارض اللي هي l'objectif. كي قاس هكذا تقسم، دوك نوريكم التصويره تاعو كيفاش خرج. L'objectif هو 10 24 f 4 تاع Fujifilm، objectif بزاف هايل، ال sharp تاعو بزاف هايل. شغل العيب تاعو هو l'ouverture، à part ça objectif بزاف هايل، surtout البعد البؤري تاعو et cetera، sharpness et tout، كما قلت لكم l'autofocus تاعو انتيك مليح، stabilisé et tout. Mais malheureusement هذه هي toujours شغل يصراونا هادو des accidents. Et ben حتى يكون عندكم واش يكون عندكم matériel، خويا قيم خدمتك. شغل هادي باش تعرفوا، دوك اني هكذا باش نصور لكم فيديو يوتيوب، صارت لي accident وين خسرت 7 ملايين. Objectif تاع 7 ملايين كي ديتو يتسقم قال لي راحت لك واحد وين تركب la tresse تاع carte mère. Bon l'équipe، اذا عنده كاش واحد objectif مكسر كيما هذا، ال carte mère تاعو مليحه، يتصل بيا. Bon، نكملوا. كي نشوفوا هذه الحالة اللي طحت فيها انا، تولوا تتفكروا النقطة هذيك تاع اللي موالف نهضر عليها بزاف، اللي هي خاوتي قيموا خدمتكم. هذو les accidents شو ماشي محسوب لهم، ماشي capable في اي لحظه، باي لحظة طيح لك كاميرا، طيح لك objectif، طيح لك light، طيح لك اي عفسه تتكسر. وحنا المشكل حنا في ال domaine تاعنا ماهيش 500 الف ولا 20 mille ولا 10 mille تعاود تروح تشريها. Non l'équipe، راهي carte mémoire راهي تسوى 2 ملايين ولا مليون ولا 600 الف ولا 800 الف. Tu vois l'équipe، تسماك ماهوش matériel تاع طاح معليش دوك نعاود نشريه. كاين الناس اللي تخدم projet، deux projets، ما على باليش شحال باش تعاود تشري نفس هذيك العفسه. وهذه اذا لقيتها مع ال période اللي انا فيها وين ماهوش يدخل matériel، راح اللي كاين او يزيد في ال prix. Problème كبير، problème كبير. تسمك خوتي حافظوا على ال matériel تاعكم، côté تاع nettoyage، côté تاع protège تاعو باش تبروتيجيوه، côté تاع خدمه. قيموا matériel تاعكم خوتي. كي تدي la somme تاعك تاع كي تخلص، عندك partie تاع matériel و partie تاعك و partie troisième تاع upgrade ولا عفسه هكذا. خوتي شغل ال matériel تاعك راهو شغل خدام، انت اعتبر روحك في les projets خدام، فهمت؟ باش en cas où صرات وين مرضت ولا راك حاسب comme si خدام، كي تخلص واحد ما تضرش روحك وين تخسر. Bon، désolé l'équipe، راح نكملوا الفيديو هكذا parce que تسوبريمات لي la partie هذه، دوك نعاودها لكم voice off. Bon l'équipe، كيما قلت لكم لازم تقيموا الخدمة ديالكم. كي تكون راح دير ال devis لل client تاعك، لازم خدمتك انت ولا ال matériel تاعك ولا اي عفسه لازم صح تقيمهم شحال يستقاموا، باش en cas où صرا لك ظرف وين انت ولي ما تقدرش، وين انت ما قدرتش تكمل la partie هذيك تاع الخدمه، ولا صرا لك une panne في كاش matériel وين تحتاج ولازم تكمل به الخدمه، تولي تقدر تروح تكري ولا تقدر تتريتي هذيك الخدمة باش يكملها لك بنادم اخر. زعما montage تقدر من بعد تتريتيه. صرا لك problème زعما في ال PC ولازم دير مونتاج هذاك، تروح تتريتي مونتاج تاعك. انت كي تكون مقيمو بسومتو هذاك الخدمة هذيك خدمة تسوى tant، كي تروح تتريتيها يا تلقاها اقل يا تلقاها قد يا تلقاها اكثر شويه، ça dépend. Bon، بصح راح شغل ما تضر روحك كيما تقول زعما لا لا دوك انا الخدمة هذه انا مليون يكفيني، بصح هذيك الخدمة تقام 6 ملايين. كي تبدا تحسب لها matériel، تحسب لها خدامين، déplacement، ماكله، كلش كلش كلش، بصح تقول انا هذه خدمة راح تحكم لي journée نقيمها مليون وخلاص، انا مليون في journée راهي هايلة بزاف بالنسبة لي. Mais non l'équipe، parce que كانت طيح في ظروف كيما اللي قلت لكم لي فيك نتايا وين تمرض ولا ما تقدرش تكمل الخدمة، راح تريتيها. الحاجة الاولى راح تهلك روحك انك تولي تخلص بدراهمك. تلقى روحك بالك مليون ويقول لك مونتاج يقول لك بمليون، hop تلقى روحك بلي خدمت هذه الخدمة خرجت هكذاك خاسر، خدمت بصح ما ديت والو، ما استفدت والو، ال matériel تاعك ما استفدتش. واذا صرا لك وين accident كيما قلت لك هذيك تاع طاح لك matériel ولا تكسر لك ولا عفسه، الحاجة الاولى côté تاع client. اذا كان الناس مليح يقول لك زعما نعاونك في عفسه، بصح هذه صغير صغير بزاف خوتي، سماك ماشي حلبك، ماشي حلبك direct، يقول لك الحمد لله جات في الحديد ولا جات فيك. هادي تمسخر بيا، انا ال matériel تاعي تكسر ولا صارت له عفسه على جال ال projet تاعك ولا على جال بنادم جا في ال projet تاعك، زعما في l'événement تاعك، تقول لي هكذا. Oui، ما عنده ما يدير لك، يقول لك هكذا. تسمى انت من الاول قيم ال matériel تاعك باش en cas où كاش ما صرا لك، شغل عندك انت اصلا راك مخبي دراهم هذا spécial تاع ال matériel، en cas où اذا ما صرا له والو معليش باش نديرهم هذيك la partie، ديرها في ال upgrade ولا ديرها في كاش partie واحدة اخرى. واذا قلنا معليش رحنا من la partie تاع ال client، نروح la partie deuxième اللي تروح ليها هي يا réparation يا تعاود تشري. اذا réparation خويا راح تخلص، راح تخلص، surtout اذا كانوا فيها des pièces لازم يتشونجاو. سماك فيها السيد راح يشري لك، réparateur راح يشري لك les pièces ويزيد لك المونتاج تاعها، réparation كلش هادوك صوالح راح تسقام لك من الاخر. سماك هو ثاني هو راح يدوموندي حقه، سماك انت اللي حتروح فيها، انت اللي حتروح في الحشوه هذه كامل، الحكاية هذه كامل انت اللي حتطيح فيها. ولا اذا هذه زعما قلنا كي تكون شغل خسارة خفيفة هي انك تروح تريباري وتواسي، بصح اذا هذيك تاع خسارة تاع ال produit خلاص، bon ال matériel هذاك تخسر خلاص خو راح تعاود تشريه. اذا objectif 7 ملايين وانت شفت باللي تحتاج راح تشري تاع 7 ملايين ولا تشري له خير منه من الاخر. شغل اذا شريت خير منه تقول هذيك هي راه تخسر، راح نشري ما خير خير اذا كان كاين وانت قادر له. بصح شغل ديت هذيك ال choc، هذيك الخسارة راك ديتها. تمك خاوتي من الاول كي تكونوا راح تخدموا اي خدمة قيموا خدمتكم، قيموا ال domaine تاعكم باش ما تطيحوش في هادو الظروف، ما تطيحوش في هادو les cas، واذا طحتوا فيهم تعرفوا كيف تسلكوا روحكم. Bon l'équipe، لهنا نعطي لكم exemple عليا انا كي صرات لي هذه ال cas، mais انتم دوها على العموم على les domaines كامل، parce que قادر في اي domaine كون راك مانفيستي matériel ولا جبت عفسه، toujours قيم خدمتك باش تخدم ال devis تاعك. Jamais دير devis هكذاك شغل تيري برك دير devis تشوف هذه انا هذا طون يكفيني، باش ما تطيحوش في des cas هكذا وباش نخدمو professionnel. كل واحد يقيم خدمته، كل واحد ما يديش فوق قيمة خدمته وما يديش تحت قيمة خدمته. هذه هي l'équipe، وان شاء الله نكونوا كنا خفاف عليكم وفدناكم بهذه المعلومات. Bon courage l'équipe، ما تنساوش like، comment، اشتراك، فعلوا الجرس باش يلحقكم كامل ال contenu اللي جاي او جايكم contenu بزاف شباب. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. السلام.